يأتي من عمر كمال عرضية داخل منطقة الجاك، يلعب المحاولة بالركنية الآن. 15 مباراة كرة بمحاولة من الجهات اليسرى، عرضية تأتي الآن من فتوح، لكن تغطية من حكيمي وإبعاد إلى خارج أرضية الملعب. نوبة داخل منطقة الجزاء. رحنا دايرين النية ومعولين عليكم، وإلا ماذا السي العربي؟ نعم سيفعلها الشبان ويدخلون الميدان. من أنتم؟ إنه فريق الأحلام. وأمامنا الآن بطاقة الحارس العربي عنكبوت الشباك، ومعنا أيضا المدافع علال المحترف سابقا في دوري بريمير ليج من عام 1976، وحنا كنتظروا هذه اللحظة التاريخية. وأمامنا الحاج موشي اللي مندمج في الحركات التسخينية بكل حيوية، وأعين المان يونايتد تترقبوه. والآن الحاج العربي يجهز سلاحه الفتاك وابتسامة الثقة تعلو وجهه. نعم هو فريق الأحلام، هو فريق النصر والأنغام. ومعانا جامعة اللي ذكرنا بأيام فرس وعسيلة والظلمي وغيرهم الكثير. وهنا الأسطورة الهداف بوشعيب رأس حربة PSV وأتلتيكو سابقا. إذا الكل مستعد والحكم يعلن عن بداية المباراة، وتبتدئ المباراة بالكرة لصالح الحاج موشي. ما هذه الخفة والرشاقة والإتقان؟ يمررها بكل سلاسة للحاج جامع، وهجوم مضاد مع بداية المقابلة. وهذه العرضية التقطها بوشعيب وأمامها الخصم ماضو. أوي مراوغة ماكرة تظهر خبرة السنين. لا لقطة غير شريفة من طرف مامادو واللي تلقى بسببها بطاقة صفراء مع إعلان ضربة جزاء لصالح فريق الأحلام. It's not nice يا مامادو. الكل الآن يترقب اللحظة الحاسمة، الكل على أعصابه جمهورا ولاعبين. الحاج العربي يعطي لافوكا الحاج بوشعيب. رحنا معولين عليكم إن شاء الله. ولسان حاله يقول دير النية. والآن سي بوشعيب يسدد والهدف. هدف تاريخي. سجل يا تاريخ، سجل يا تاريخ. لحظة لا تصدق. فريق الأحلام يتوج بالنصر. إنه مغرب العز بين الأمم. يا لها من خيبة أمل، وفريق الأحلام يكسر أحلام الخصم. الحسرة، كل الحسرة في وجوه الخصوم. الكل جد سعيد بهذا الإنجاز. الهداف بوشعيب يكتب التاريخ بأحرف من ذهب على لوح من ذهب. إنها حبة الأفوكادو والنية، سر منتخب الأحلام الذي حير العالم. المستحيل ليس مغربيا، المستحيل ليس عربيا. الأساطير يفعلونها. طال الانتظار منذ جيل 76. بغيناكم تعاودوا تفرحونا. إنجاز